Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien, ainsi que vos familles, vos proches et vos amis. إذن أتمنى أن تكونوا بألف خير أنتم وكل تعزون من أقاربكم ومعارفكم. إذن je suis très ravi de partager avec vous mes connaissances en mathématiques. إذن أنا جد سعيد لأتقاسم معكم معارفي في مادة الرياضيات. إذن لازلنا ندرس هذا الكتاب الذي هو l'univers plus en deuxième année maths. إذن وصلنا إلى الصفحة. Dans la page 98, on a l'exercice 32 qui dit H est l'orthocentre du triangle ABC. إذا تيقول لك بأن H هو l'orthocentre. وشنو هو l'orthocentre؟ هو الملتقى الارتفاعات. باش عرفنا هادو الارتفاعات ديالو ولا لي hauteur ديالو، elles passent par les sommets et elles sont perpendiculaires aux côtés opposés. إذا تيمر من لو سومي من الرأس ديال المثلث، والمثلث عنده 3 ديال الرؤوس وتيكون متعامد مع القطعة المقابلة له. إذا هاد بي، هاد لا droite بي اش elle passe par B et elle est perpendiculaire au côté AC. كذلك بالنسبة لا droite سي اش وبالنسبة لا droite اش. هادو تيسموا الارتفاعات. باش عرفناهم متعامدين راه داروا لنا هاد الإشارة بأنه متعامدين مع هاد القطعة. إذا هذا تيسمى لوغتوسونتر. تيتكونوا لينا هنا مثلثات اخرين منهم. قال لك كاين لي لوغتوسونتر دو تريونغل ا بي اش. اول حاجه غادي نشوفوا بانه علاش كاينه هذه النقطه ديال هذا لو تريونغل، هذه النقطه ديال الارتفاعات كاينه في الوسط، لانه هو تيتسمى هذا مثلث عادي. سميتو الى دي زونغل ايغو، يعني عنده مثلث عنده جميع الزوايا ديالو زوايا حاده. اذا ملي تكون الزوايا ديالو حاده يعني اقل من 90 درجه تيكون الوسط، تيكون هذاك لوغتوسونتر تيكون في الوسط. ملي تكون عنده زاويه اوبتو تكون عنده واحد الزاويه منفرجه تيكون داك لوغتوسونتر خارج المثلث. اذا غادي نشوفوا هنا قال لك كاين لي لوغتوسونتر دو تريونغل ا بي اش. اذا هذا التريونغل ا بي اش يبان لينا من النظره بانه عنده هذه الزاويه اللي كاينه في اش في سي طنونغل اوبتو، يعني زاويه منفرجه. اذا بيكون الراس ديالو كيكون خارج المثلث. اذا غادي نشوفوا الارتفاع ديالو الاول. كاين لا هوتور ديالو الاولانيه، الارتفاع الاول ديالو هو هذا اللي تيمر من اش. ها هو تشوفوا غادي هكا، هي نيت لا ضغط سي اش. ها هي. اذا هذا لو تريونغل اف بي اش الارتفاع الاول هو هذا. ثم غادي نشوفوا الامتداد ديال هذا الارتفاع اللي غادي يجي من ا. اذا تلاحظوا الارتفاع اللي غادي يجي من ا، الارتفاع اللي غادي مر من ا خاصو يكون متعامد. ها هو الارتفاع اللي غادي يجي من ا خاصو يكون متعامد مع القطعه بي اش. ها هي، حيت لانه هو عندنا مثلث ا بي اش ولا بي ا اش. بي ا اش. اذا هذا سميتو هذا الراس ا ديال المثلث ا بي اش، يعني الارتفاع ديالو ها هو هذا اللي غادي هكا غادي تيتلاقى عند السي. اذا لوغتوسونتر ديال المثلث ا بي اش هو السي. وهكذا غادي نشوفوا كيفاش غادي نديروا لهم. اذا بغيتو تكتبوا نتوما ليكزارسيس 32 وبترسموا نفس الرسم في لاباج 98 وبتكتبوا لوغتوسونتر دو تريونغل ا بي اش هو لو بوين سي. غادي نشرح لكم علاش. اذا غادي ناخذوا المثلث ا بي اش، الارتفاع اللي تيمر من اش هو هذا الخط الازرق. ها هو درناه هكا ازرق. اذا تيبقى غادي يمتد هكا. بالنسبه للارتفاع هذا، بالنسبه لهذا لو سومي اللي هي اش، اذا قلنا حنا الارتفاع تيمر من واحد لو سومي يعني واحد الراس ديال المثلث وتيكون متعامد مع القطعه المقابله له. اذا ها هو لو سومي هو اش والقطعه المقابله له هي ا بي. اذا ها هو متعامد معاه وتيمشي هكا. بالنسبه سميتو بالنسبه لا داك لو بوين ا، اذا ها هو باش نلقاوه يكون متعامد مع هذه القطعه اللي مقابله ليه، القطعه المقابله لا هي بي اش. اذا الامتداد ديالها تيمشي في هذا الاتجاه هكا بي اش وتيمشي هكا. اذا القطعه المتقسمه لا droite perpendiculaire à BH هي هذه اللي غاديه عند سي. اذا تنقولوا لو بوين سي اي لوغتوسونتر دو تريونغل ا بي اش. بالنسبه للمثلث اللي هو ا اش سي، لاحظوا المثلث الثاني ا اش سي. ركزوا معايا مزيان، المثلث ا اش سي. اذا نفس الشيء بالنسبه للاش، بالنسبه للسومي اش يعني الراس اش تتمر منه هاد لا droite اللي غاديه عند بي ديريكت هكا تتسمى هذه لا droite بيربونديكولير او كوتي اوبوزيت. ال باس باغ اش تتمر من اش وتتكون متعامده مع القطعه المقابله لها. هي درناها. ثم تتبقى لنا لو بوين. نشوفوا هذا لو بوين سي يعني الراس سي اشنا هو يعني الارتفاع ديالو. الارتفاع ديالو خاصو يكون يمر
يكون متعامد مع هاد القطعه اللي مقابله لها. شنو هي القطعه المقابله للسي؟ هي اش. اذا باش نقادوه خاصنا نمددو هاد الخط حتى نمدوه وممدد هكا. اذا القطعه اللي سميتو لا droite qui est perpendiculaire à H et passe par C هي هاد سي بي. اذا بي هو l'orthocentre du triangle AHC. اذا ملي بدات تكون عندنا لاحظوا هنا AHC لو بوين ديالو هو بي. اذا l'orthocentre ديالو علاش تا هو خارج؟ لاحظوا المثلث AHC تا هو عنده زاويه منفرجه، ها هي في اش. اذا خاصو يكون سميتو تيكون l'orthocentre ديالو خارج المثلث اللي هو بي. بالنسبه l'orthocentre دو تريونغل بي سي اش، لاحظوا بغينا ناخذ المثلث التالي بي سي اش. اذا هذا البي سي اش l'orthocentre ديالو تنشوفوا كل مره راس. اذا الراس الاول هي اش، والراس الثاني هو سي، والراس الثالث هو بي. غادي نشوفوا حنا اش والسي. اذا بي سي اش، اذا عندنا لا droite كي باس باغ اش اي بيربونديكولار بي سي، ها هي كاينه بالاحمر. ثم لا droite كي باس باغ سي اي بيربونديكولار بي اش. اذا خاصها تكون حيت عندنا لا سميتو المثلث هو بي سي اش. اذا بيكون هذا سميتو هذا الارتفاع ديال هذا المثلث اللي تيمر من السي خاصو يكون متعامد مع القطعه المقابله للسي. القطعه المقابله للسي هي بي اش. اذا تنمددوها هكا وتلقاوها غادي هكا تتلقى لينا مع الارتفاع ديال اش، ها هو هذا الاحمر. اذا تتولي عندنا لوغتوسونتر هو ا. اذا تلاحظوا تيكون عندنا ا بي اش لو بوين ديال لوغتوسونتر ديالو هو سي، وملي تيكون عندنا الارتفاع ا اش سي لو بوين هو بي، ومن لوغتوسونتر ديال تريونغل بي سي اش هو لو بوين ا. اون باس مانتونون ليكزارسيس 33. اذا ليكزارسيس 33 تيقول لنا reproduire la figure ci-dessous. اذا نقول يعني الصوره اسفله نقلوها بنفس الطريقه كتبوها بنفس القياسات. اذا عندنا واحد لو تريونغل، عندنا ا اي بي، عندنا ثلاثه نقاط وهذا متعامد هنا، وكاين واحد القياس ديال 2.2 وهنا 4.2 وهنا 1.2 وهنا 2.3. يقول لك تراسي على ريغل سول. اذا ارسم فقط بالمسطره فقط المتعامد مع القطعه le segment AB passant par I. إذا بغينا نرسمو المتعامد يعني تراسي على ريغل سول لا بيربونديكولار، يعني المستقيم المتعامد مع لو سيغمون AB. فين هو لو سيغمون AB؟ هو هذا، غادي نرسموه وبغينا نديرو متعامد معه. إذا وتنرسموه غادي تشوفوا كيفاش غادي نديرو ليه. غادي تكتبوا نتوما ليكزارسيس 33 جو ريبرودوي لا فيغور. احنا رسمناها بنفس الطريقه كيرسموها بنفس الارقام، وتنديروا داك لو سيغمون اللي قالنا ا بي ونشوفوا المتعامد معه. وتكتبوا نتوما كونسيديرون لو تريونغل ا اي بي. اذا عندنا هاد لو بوين اللي كاين هنا في الوسط راه اي. هاد لو بوين هذا تيتسمى اي، راه كتبان هنا تتبان لكم بحال ا ولكن هي راه اي. هادي هي لو بوين اي ا اي بي. كونسيديرون لو تريونغل ا اي بي اللي ناخذ واللي نعتبر المثلث ا اي بي. ا اي بي ها هو المثلث هو الاسفل. لي هوتور دو ا اي بي كونكور اون ان بوين. تنعرفوا بانه الارتفاعات ديال المثلث تتلتقي في واحد نقطه واحده. اذا بالنسبه لهذا المثلث، هذا المثلث ا اي بي تلاحظوا بانه هذا الارتفاع ديالو لا بروميير هوتور ايسو دو بي، ها هي تتكون غاديه وتتكون متعامده مع هذه القطعه هي. اذا هاد لا دوات ا اي اي بيربونديكولار ا بي اش. احنا درناها مددناها، حنايا مددنا هذا الخط لان ما عطاوني اصلا متعامده معها. اذا عطاونا هذا البوين هنا بين كاين 90 درجه وتنمددوها، حنا تنمشيو بها هكا تنمددوها. ثم هذه تتسمى الارتفاع ديال لو تريونغل ا اي بي اي كي باس باغ ا. غنشوفوا الارتفاع الثاني الذي يمر من ا. الارتفاع الذي يمر من ا تيكون متعامد مع القطعه اي بي. اذا تلاحظوا بان هاد لا ضوات اي بي متعامده مع هاد لا ضغوات ا اش. اذا تنمددو هذه وهي اصلا متعامده معها. اذا هاد لو بوين دو كونكور هنا فين تيتلاقى لوغتوسونتر هذا تيسمى لوغتوسونتر دو تريونغل ا اي بي. يعني علاش تيكون هو خارج المثلث؟ لان المثلث صغير وفيه زاويه منفرجه. هاي الزاويه منفرجه كاينه في اي الى ان انغل اوبتي دون اون اي. دونك لوغتوسونتر اي ليكستيريور تيكون خارج المثلث. اذا ملي تيكون خارج المثلث تنعرفوا بانه الارتفاعات كلهم تيلتقيو في نفس النقطة اللي هي اش. إذا لقينا الأول ها هو دايز هكا والثاني هكا. إذا
اوتوماتيكمون يعني الثالث الذي سيكون متعامد مع ا بي غادي يمر من اش، وغادي يمر كذلك من لو سومي اللي هي اي. اذا بغيت تكتبوا نتوما لي هوتور دو ا اي بي concourent en un point H. En prolongeant les hauteurs passant par A et B، إذا باش إذا مددنا يعني الارتفاعات القادمة من A ومن B on trouve H، تلقاو H هو الأول. هادشي اللي درنا، مددنا هاد الارتفاع الأول والارتفاع الثاني وتلقينا لو بوان H. إذا لا تخوازيام أوتور الارتفاع الثالث كذلك باس باغ يتمر من لو سومي لأن هو المثلث عنده ثلاثة رؤوس. لا troisième hauteur passant par I et H est perpendiculaire au segment AB. إذا ما دام هذا هو كذلك ارتفاع فهو تيكون متعامد مع القطعة المقابلة له ويمر من البوان H، وهكذا تنكون رسمناه بلا ما نديرو، تنستعملوا فقط المسطرة. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم. إذا أعجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الزملاء ديالكم، ونلتقي في فيديو قادم إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.